تنظيم عسكري صارم لثروة ونفوذ هائل ولسقوط مدوي لسه لحد النهاردة حواليه أسرار وأساطير. النهاردة في الراوي هنتكلم عن قصة صعود وسقوط فرسان الهيكل. كان يا مكان مش شرط تكون حكاية خرافية ومش شرط تكون بعيدة، أوقات الحقيقة بتكون أعمق من الخيال. أنا أحمد خالد وده بودكاست الراوي. في البودكاست ده هنحكي قصص مش أي كلام، قصص عن ناس غيروا في العالم، عن لحظات غيرت مصير شعوب، أو حتى حكايات بسيطة بس سابت أثر كبير. هنحكي وهنتأمل وهنرجع شوية ونتقدم شوية، وكل مرة هنسافر في حكاية جديدة. لو بتحب القصص، لو بتحب تفهم اللي ورا الأحداث، يبقى خليك معايا. أنا الراوي والحكاية لسه ما بدأتش. فرسان عددهم قليل جدا، بدأوا بحجة حماية الحجاج، لكن في سنين قليلة بقوا قوة مرعبة تسيطر على الشام وأوروبا. من تنظيم عسكري صارم لثروة ونفوذ هائل ولسقوط مدوي لسه لحد النهاردة حواليه أسرار وأساطير. النهاردة في الراوي هنتكلم عن قصة صعود وسقوط فرسان الهيكل. في زمن الحروب الصليبية وبعد ما الصليبيين احتلوا القدس، ظهرت جماعة من الفرسان الأوروبيين سموا نفسهم فرسان الهيكل. اتقال إنهم أسسوا جماعتهم سنة 1119 ميلاديا، وكان هدفهم المعلن إنهم يحموا الحجاج المسيحيين اللي بيروحوا يزوروا القدس، وسموا نفسهم بالاسم ده علشان مقرهم كان جنب المكان اللي بيدعوا إن فيه هيكل سليمان. في الأول كانوا شوية فرسان قليلين جدا، 9 أو 10 بالكتير، وما كانش عندهم لا فلوس ولا قوة. لكن مع الوقت الكنيسة الأوروبية دعمتهم، والملوك والأمراء ادوهم أراضي وامتيازات، فبقوا قوة كبيرة جدا، مش مجرد فرسان لكن كمان تنظيم اقتصادي ضخم. عندهم قلاع وحصون في الشام وأوروبا. اللي ميز فرسان الهيكل إنهم كانوا منظمين جدا، عندهم قوانين شديدة، وما يشاركش معاهم غير اللي يتعهد بالطاعة المطلقة ليهم. ومع مرور السنين جمعوا ثروات هائلة وتحولوا لقوة سياسية وعسكرية الكل بيخاف منها. لكن زي أي قوة بتعلى وتسيطر بيجي وقت وتقع. في القرن ال14 ملك فرنسا فيليب الرابع شاف إنهم بقوا خطر، وكمان كان مديون ليهم بفلوس كتير، فبدأ يضغط على البابا ضدهم، وتوجهت ليهم اتهامات سياسية ومالية. ومن هنا اتقبض على قيادتهم واتحل التنظيم بشكل رسمي سنة 1312 ميلاديا. بعد سقوطهم انتشرت حكايات وأساطير عنهم. ناس كتير قالت إن عندهم أسرار وكنوز، وناس قالت إنهم اندمجوا في جماعات سرية تانية في أوروبا. لكن المؤكد إن وجودهم كان جزء من تاريخ الحروب الصليبية، وده وقت وانتهى، ومش باقي منه غير الحكايات اللي بنحكيها لحد النهاردة. خلصت حلقتنا، ما خلصتش حكايتنا. لو عجبتك الحلقة دوس لايك واشتراك، وما تنساش تبص فوق. أنا الراوي والحكاية لسه ما خلصتش.